مرحبا بكم متابعينا الكرام من قناة بيس اوف كيك. معكم الشيف محمد. اليوم راح نسوي وياكم مرقة شجر الطريقة غير تقليدية. تابعونا نشوف الوصفة سوية. وصفة سهلة وبسيطة. راح نجيب 2 شجر او 1 كبيرة او 2 وسط، وعندنا ليمون 2 ليمونات، وقطعة مرق دجاج او مرق خضروات ماجي او لحم حسب انتم رغبتكم. انا استعملت الخضروات، وكوب ونص من الحمص، و3 ملاعق معجون. هاي المكونات مالتنا، وخلينا نشوف الوصفة شلون راح نسويها. نجيب الشجر نوخر هذا الزايد ونقطعه دوائر مو رفيعة ولا كلش غليظة. وهذا الراس مالتها خلص منه. نحاول نقطعها بالأحجام المناسبة لنا. هذا نخلص منه. وهاي جهزت عندنا. هسه نروح نسوي المرقة مالتنا. نجيب جدر او طاوة مثل ما تحبون، خلي بيه شوية زيت، ونخلي المعجون مالتنا مثل ما قلنا 3 ملاعق معجون. نحاول نشوح المعجون مالتنا كل زين. نحاول نشوح المعجون مالتنا لحد ما يصير عندنا شبه مستوي. نبدي نضيف المواد الباقية. تعرفون شلون نعرف المعجون استوى ولا لا؟ من يبدي البخار مالته يقل صاعد من عنده. بهاي الطريقة راح يكون المعجون مالتنا كلش مستوي. بعد ما وصلنا لهاي المرحلة راح نبدي نخلي قطعة الماجي مالتنا نشوحها شوية. قطع الليمون خليها نشوحها. طبعا النار هنا تكون معتدلة،
يعني هادية نقول. على مود المواد مالتها ما تحترق. هسه نخلي بطل الحبسة مالتنا الشجر. شوية ملح والحمص. هسه نضيف كمية المي للريحة. نحركها شي قليل. نحركها شي قليل ونتركها على النار لحد ما تبدي تفور فد 10 دقايق. وراها نص النار ونغطيها. بس أهم شي لازم تدخن عدنا. يلا نص النار ونغطيها. شوف هالمرقة مالتنا وصلت لهاي المرحلة. هذا الشكل يكون الشجر مالتنا او الكوسة. هسه راح نغطيها ربع ساعة نص ساعة تتهدر وتكون جاهزة عندنا. وهسه بعد ما كملت الوصفة مالتنا راح نجي نجربها ونشوفها. سوينا وياها تمن شعرية. شوف القوام مالتها ثخينة، والحمص ماخذ قرارة. نجي نذوقها. جدا لذيذة. مرقة طيبة وسهلة وبسيطة، وأي شخص يقدر يسويها. يقدر يسويها باللحم أو بالخضار. الأشخاص اللي يحبون الخضار فيتهم هاي الوصفة. لا تنسون الاشتراك بالقناة وضغط على الاشتراك حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة اللي نسويها. تابعونا بالوصفات الجاية.